انا ما عم بسعى، ولكن كل مين عم يسعى وما عم بيلاقي نتيجة بدها وسع، ما عم يرتاح بهالطقس الزفت. نحن عنا نقطتين مهمين بالطب الصيني اللي هن، اعملي فوكس هون، في نقطة هون ونقطة هون. اوكي، شو بنعمل؟ بنجيب نحن ستيك وبنعمل نبرم يمين نبرم يسار، نبرم يمين ونبرم يسار. حتحسوا شوي شوي طاقة الرواية حتتحسن، لأنه هون امتداد طاقة الرواية حتتحسن. يساعدكم هالشي كتير بإذن الله لأي حدا عنده برونشيت، عنده ربو، عنده سعلة، عنده التهابات. إن شاء الله بدلكم سلمي.